سلام البنات، واش راكم حبيبات قلبي؟ ان شاء الله الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير. الزينات 50 يوم من تحدي الصيام المتقطع، مازلنا في شهر اكتوبر. 505 سعرة حرارية فقط. اليوم يوم كان خفيف بصح مشبع. حاولت ناكل من وجبات نتاع البيت، حاولت يعني ناكل حاجات صحية ملي طيبتهم في الدار. المهم هنا كيما راكم تشوفوا الغداء نتاعي واول وجبة ليا جوية 12 ونص الوحدة. كانت لوبيا، كنت درت لوبيا بيضة عادية، راه بدا البرد donc درتها بلا لحم بلا دجاج. وزنت هنا تقريبا 120 غرام تاع اللوبيا في هذا الصحن. هنا عطاتني 110 نتاع السعرات. ودرت تانيت يعني الخبز اللي مسلكني ديما ليه كنت حطيت لكم الوصفة، خبز نتاع الدار قمح كامل. كي وزنت هاد القطعة عطاتني 25 غرام يعني 65 سعره. الوصفة راني حطيتها تاع هاد الخبز في قناتي الثانية ميمي ام مالك. بزاف يسهل البنات هاد الخبز بالقمح الكامل، يسهلكم يعني التعب نتاع الخبز. يعني انا صراحة حتى العائلة نتاعي ولاو ياكلوه. هنا مع العصر كليت حبه نتاع نكتارين، كنت شربت قهوة بلا سكر، يعني قهوة بلا سكر ما فيهاش سعرات. هنايا حبه نتاع النكتارين فيها 50 سعره. البنات تاني ما تنساوش التيزانات بدون سكر والماء كالعادة. الفاكهة راني ديما اللي سقساوني ناكلها مع العصر، خطرات هكذا لي ناكلها زعما مع الغداء ولا على حساب الماكلة نتاعي. المهم هنا العشاء كنت درت la dinde في ال four مع سلطة، ودايره الفريت، شلاضه نتاع فلفل، ودرت الكسرة نتاع القمح كامل. المهم les frites ما كليتش. ديت هنا السلطة فيها كل شيء، سلطة خضراء، جزر مبروش، طماطم، شوية شوية البنات، خيار، كلش. مهم مع ملعقة ولا سلطة الفلفل دي تقيس مغرف، 50 سعره هذه كامل. عندي dinde ولا اللحم تاع la dinde محمر، ديت واحد 90 غرام بعد ما وزنت نحيت له كامل هذاك الشحمه نتاعو اليدام نتاعو اللي من الفوق، donc عطاني 150 سعره. وقطعه نتاع كسره تاع قمح كامل وزنتها 30 غرام، عطات لي 80 سعره. donc المجموع تاع العشاء 280. هاد الكسرة بزاف مشبعة، اللي قالوا لي حطينا يعني طريقه نتاعها ان شاء الله البنات ساهله. هذه ما درت لها لا شعير لا دقيق القمح، درت غير فرينه تاع قمح كامل. ومن بعد نوري لكم يعني la marque اللي راني ندير فيها. تي 150 البنات، كنت صورتها لكم normalement في القديان وزدت شريت غير كيما. المهم تلقاوها في فيديو الاخير تاع القديان. نشري تاع 5 كيلو. المهم الدقيق القمح الكامل نشري بالميزان، كنت شاركت معاكم، والشعير كيف كيف نشري بالميزان. اذا المجموع كامل 505 سعره حرارية فقط لهذا اليوم. اذا البنات حتى لو الاكل كان خفيف لازم ديما توازنوا بين البروتين والخضر وال carb الصحي. الايام الخفيفة مفيدة للتنظيف، بصح لازم ديما نبداوها بايام عادية فيها سعرات اكثر، هكذا باش الجسم تاعنا يبقى يخدم يعني ويحرق. راكم تشوفوا كل يوم كيفاش راهو الوجبات، هكذا ما نبقاش ناكل حاجة وحده باش ما نتقامش، وزيد يعني نلعب في السعرات كل نهار كيفاش طالعه حابطه. المهم ما نفوتش هذيك 1200 الحمد لله. السر البنات في الاستمرارية ماشي في الحرمان. الزينات تبعوا كملوا ما تستسلموش. صح بهاد يعني هاد النظام هذا الغذائي تنقصوا بشوية، بصح تنقصوا بطريقة امنه وصحية، وحتى يعني ما تكونش عندكم هذوك الترهلات. هذه الحاجة المليحه بزاف بزاف. ما تنساوش كاس تيزانه قبل ما ترقدوا. هذه هي حبيبات قلبي، نبقيكم كامل على خير، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم باذن الله.